السلام عليكم اخوتي الطلبه. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي يكون على شابيتر ديال لي فلتر اون جينيرال. كاينين 3 ديال لي تيب ديال لي فلتر. كاين فلتر بروميير اوردر باس با، كذلك كاين فلتر بروميير اوردر باس هو، وكذلك كاين فلتر بروميير اوردر باس تو. تمام، كاينين بلوزيور ديال لي فلتر، ولكن هادو هما اللي مهمين واللي عندكم في اس 4 في البروغراماسيون ديال الموديل الكترونيك دو باس. تمام، بالنسبه لدوزيام اوردر ما غاديش تقراوها في اس 4 حتى الاس 5. تمام، وبالنسبه لهذا الشابيتر راه تيكون عليه 5 ديال النقط في ليكزامان. فوالا، ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندرس فلتر بروميير اوردر باس با اون جينيرال. دونك درت واحد ليكزارسيس بسيط باش تفهموا مزيان هذا الفلتر باس با وشنو هما لي كيسيون اللي كيتحطوا يعني اون جينيرال بالنسبه لهذا الفلتر باس با. تمام، نبداو على بركة الله. Les questions, la première question, calculer la fonction de transfert. تمام، دونك غادي نتعرفوا كيفاش نحسبوا هاد لا فونكسيون دو ترانسفير اون جينيرال وطرق حساب هاد لا فونكسيون دو ترانسفير. La question 2, exprimer le modèle de la fonction de transfert. La troisième question, calculer le gain en décibels. La quatrième question, calculer la phase. غادي نتعرفوا كيفاش نحسبوا هاد لا فاز. Voilà, انطلاقا من la fonction de transfert. La question 5, tracer le diagramme de bord de la fonction de transfert. La question 6, tracer le diagramme de phase de la fonction de transfert. Voilà, donc هادوما 6 les questions. هادوما اللي كيتحطوا دونك هاد لي كيسيون غادي نجاوبوا عليهم ان شاء الله في هاد لا فيديو. وحاولوا نتوما تفكروا يعني هاد لو سيركوي باش ان شاء الله تفهموا مزيان وركزوا معايا ان شاء الله في هذا الفيديو لان راه مهم. تمام، فوالا. نبداو على بركه الله في لا بروميير كيسيون اللي هو دونك calculer la fonction de transfert. Voilà, donc la définition de la fonction de transfert en général. Donc la fonction de transfert est égale à Vs divisé par VE. دائما هذه la définition générale de la fonction de transfert. دائما la sortie على l'entrée. تمام، Vs على VE. Voilà, donc هذا هو لو سيركوي اللي غادي ندرسو ان شاء الله. دونك يتكون من جينيراتور دو طونسيون. لا طونسيون ديالو اونطري هو VE avec la résistance R avec كذلك واحد الكوندونساتور. فوالا، ان سول كوندونساتور، وعندي هنا لا طونسيون دو سورتي. فوالا، دونك باش نكالكوليو هاد لا فونكسيون دو ترانسفير دائما كنحددو في اس هي الاولى. فوالا، باش نسهلو علينا الحساب دائما كنحدد في اس هي الاولى، كنسبق في اس كنحدد في اس هي الاولى حيت هي اللي كتجيني ساهله شويه. تمام، فوالا. بالنسبه لا طونسيون ركزوا معايا مزيان. بالنسبه لا طونسيون في اس، شنو هي لا طونسيون في اس هنايا؟ اونتر ما بين مثلا هاد لو بوين ا وهاد لو بوين بي. مثلا في اس ايتيغال كوا؟ ايتيغال زد سي ديال الكوندونساتور فوا لو كورون اي. تمام، في اس ايتيغال زد سي فوا لو كورون اي. ايكيفالون انا باغي نخرج لو كورون اي، هاد الكورون اي ايتيغال كوا؟ ايتيغال في اس divisé par ZC. Voilà. Donc غادي نابليكي لوا دو مايل باش نخرج في او. دونك لا طونسيون دونطري دابا خرجت في اس. فوالا، خرجت دروكا في اس. دابا غادي نكالكولو في او لا طونسيون دونطري. باش نكالكولو هاد لا طونسيون دونطري دونك عندي هنا موا عندي هنا بلس. فوالا، دونك غادي نابليكي لوا دو مايل ونابليكي لوا دو مايل باش نخرج في او. دونك في او دونك غادي نابليكي لوا دو مايل. دونك عندي هنايا في او دونك يعني هاد لا مايل كيمشي مع لا طونسيون. دائما هاد لا مايل كيمشي مع لا طونسيون. تمام، دونك عندي هاد لا مايل غاديه مع لو سونس ديال لا طونسيون يعني في او بلس في او موان دونك يعني موان لا طونسيون ديال لا ريزيستونس لوا دو اوم اللي هي موان او. دونك موان او moins, donc chauffe le sens de VS sur le sens de la maille, donc contraire, moins VS est égal à 0. Voilà, VE est égal à quoi? Est égal à donc هادو كنجيبوهم لهاد الجهه. donc هي donc يعني لوا دو ماي لوا دو اوم عفوا، donc يعني E plus VS. voilà.
VE est égal à quoi? Donc, il y a U, loi de Ohm. Il y a donc R fois I. Il y a donc R fois I. Plus VS, قلنا VS هي ZC fois I. il y a ZC fois I. Voilà, وكنعمل بلو كورون I هي R plus ZC fois I. Donc, أنا خرجت VE. Voilà. قلنا بلي VE كيساوي R plus ZC عامل لي لو كورون I. Voilà. Donc, غادي نخرج دابا لو كورون I est égal à VE على R plus ZC. Voilà. Donc, هادي هي l'équation 2. D'après l'équation 1 et l'équation 2, قلنا l'équation 1 اللي هي I كتساوي VS على ZC و l'équation 2 اللي هي VE على R plus ZC اللي هي هادي تمام. دونك غادي ندير l'équation 1 كتساوي l'équation 2 اللي هي VS على ZC كتساوي VE على R plus ZC تمام. فوالا دونك هاد زد سي غادي نطلع لهنايا و في او غادي نجيبها لهنايا باش نخرج دائما في اس على في او، حيت لوبجيكتيف ديالي هو نخرج في اس على في او تمام. في اس على في او ايتيغالا زد سي على ار بلس زد سي. فوالا دونك غادي نسامبليفيها. دونك كاين هاد زد سي، دونك غادي نقسم على زد سي هنايا وغادي نقسم على زد سي هنايا. دونك ايتيغالا زد سي على زد سي، دونك كان ديفيزي باغ دونك كان ار بلس زد سي مقسوم على زد سي. فوالا دونك هنايا قسمت على زد سي باش نختزل شويه الكالكول. دونك كان 1 ديفيزي باغ دونك كان 1 بلس ار ديفيزي باغ زد سي تمام. فوالا دونك خصكم تعرفوا بلي زد سي ايتيغالا 1 ديفيزي باغ جي سي اوميغا تمام. دونك لي زامبيدونس هادو غيال ماشي كومبلكس. زد سي ايتيغالا 1 سور جي سي اوميغا، واحد على زد سي كتساوي دونك المقلوب اللي هي جي سي اوميغا تمام. الوغ في اس على في او ايتيغالا دونك يعني 1 ديفيزي باغ دونك يعني 1 بلس جي ار سي اوميغا. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي هنا ار على زد سي، دونك واحد على زد سي قلنا واحد على زد سي هي جي سي اوميغا. فوالا دونك حنا خرجنا في اس على في او. بعد ما خرجنا في اس على في او دونك لا فونكسيون دو ترانسفير اش جي اوميغا ايتيغالا 1 سور 1 بلس جي ار سي اوميغا. كاين اللي كيخليها بحال هكذا، كاين اللي كيزيد يبسطها اكثر تمام. دونك يعني لا فونكسيون دو ترانسفير ايتيغالا 1 ديفيزي باغ 1 بلس جي دونك اوميغا. دونك هنايا كنحاول نعمل ب 1 سور ار سي تمام. دونك يعني واحد على ار سي، واحد على ار سي اللي هي دونك عندي هنايا واحد على ار سي اللي هي دونك يعني ار سي تمام. دونك انا فقط عمليه ديال الحساب باش نخرج هاد اوميغا زيرو فهمتوني. دونك يعني اوميغا زيرو هو لوبجيكتيف ديالنا نخرج اوميغا زيرو ايتيغالا 1 سور ار فوا سي. فوالا دونك لا فونكسيون دو ترانسفير اون فونكسيون اوميغا اي اوميغا زيرو تمام. اوميغا زيرو هي 1 سور ار سي. فوالا كاين اللي كيكتب على هاد الشكل، كاين اللي تيخليها بحال هكذا. فوالا وهاد اوميغا هي دو بي اف. فوالا فوالا دونك هادي هي لا فونكسيون دو ترانسفير. واخا فيها شويه د الحساب انا حاولت نديطيها يعني الماكسيموم فهمتوني. مي نتوما الا عاودتوها بلوزيوغ فوا تعاودوا هاد لابليكاسيون بلوزيوغ فوا فراه غادي تختصروا عليكم بزاف ديال هنايا ديال الكتابه واش فهمتوني. غادي تختصروا بزاف ديال العمليات لان راه انا حاولت نبسط لكم المراحل واش فهمتوني باش كلشي يفهم. مي راه ممكن انك تجي تختزل بزاف هنايا ديال العمليات وتجي تحطها في 3 ديال السطور واش فهمتوني. كلك تحطها في 3 ديال السطور، غير انا حاولت نديطييها ماكسيموم باش كلشي يفهم. فوالا نمشيو لا دوزيام كيستيون. calculer le modèle de la fonction de transfert. دروكا غادي نحسبوا الموديل ديال هاد لا فونكسيون دو ترانسفير. قلنا الموديل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير هو الموديل ديال واحد على واحد زائد جي اوميغا على اوميغا زيرو. فوالا ايتيغالا الموديل ديال واحد على الموديل ديال 1 بلس جي اوميغا على اوميغا زيرو. فوالا الموديل ديال واحد هو نفسه دونك يعني 1. فوالا هنا غندير واحد الرابيل باش نحسب هاد الموديل ديال هاد لو تيرم تمام. عندي زد ايتيغالا ا بلس جي بي دونك الاعداد العقديه، الدرس ديال الاعداد العقديه. دونك الموديل ديال زد هو الموديل ديال ا بلس جي بي دونك اللي هو لا غاسين دو ا او كاري بلس بي او كاري تمام. دونك الموديل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير هادشي اللي غادي نعمل هنايا. دونك هو لا غاسين ديال 1 او كاري اللي هي 1 بلس اوميغا على اوميغا زيرو ا 2 او كاري. فوالا
دونك هذا هو الموديل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير. La troisième question, calculer le gain en décibels. Donc la définition de le gain en décibels هي 20 log الموديل. ما تنساوش هذا الموديل، موديل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير. فوالا، حيت شحال من واحد كينسى هذا الموديل، كيقول لك هو 20 log لا فونكسيون دو ترانسفير. نو، راه الموديل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير. دونك لو غان ديسيبل est égal à 20 log موديل ديال لا فونكسيون. قلنا لا فونكسيون دو ترانسفير اللي هي 1 على 1 بلس جي اوميغا على اوميغا 0. تمام، ديجا حسبنا هذا الموديل، قلنا هو 20 log ديال الموديل ديال 1 موان 20 log الموديل ديال 1 بلس جي اوميغا على اوميغا 0. فوالا، دونك لو غان ديسيبل est égal à موان 20 log. قلنا اللوغ ديال 1 لوغ ديال 1 est égal à 0. فوالا، دونك غتبقى لينا موان 20 log موان 20 log الموديل ديال لا فونكسيون الموديل ديال 1 بلس جي اوميغا على اوميغا 0. فوالا، اللي هو دونك يعني لو غان ديسيبل دونك est égal à موان 20 log la racine de 1 plus oméga على اوميغا 0 تو او كاري. فوالا، دونك كاين اللي كيكتبها على هاد الشكل، كاين اللي تيكتبها على هاد الشكل. دونك هاد لا راسين كيرجعوا ان دومي. فوالا، كاينين دي بروف اللي ما كيعطوكش كالكولي لو موديل، واش فهمتوني؟ ما تيقولكش كالكولي لو موديل ديريكت، كيقول لك كالكولي لو غا وكتمشي بنفس المراحل، واش فهمتوني؟ فوالا، يمكن لك انت تختصرها حيت في لا كيسيون 2 ديجا حسبتي الموديل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير. هنا في لا كيسيون 3 غادي يقول لك اون ديدويغ لو غان، واش فهمتيني؟ اون ديدويغ لو غان غتجي ديريكتومون تحط ليه هادي. فوالا، المهم انا غير كنحاول نبسط لكم الكالكول باش كلشي يفهم. وهاد العمليات راه فقط خصكم تدربوا عليها بلوزيغ فوا. دونك يعني حاولوا تدربوا عليها بلوزيغ فوا باش تضبطوها مزيان. Quatrième question, calculer la phase. La définition de la phase est égale à l'argument de la fonction de transfert. هنايا ما كنديروش الموديل. Voilà, juste remarque. La phase est égale à l'argument. قلنا la fonction de transfert هي 1 على 1 زائد جي اوميغا على اوميغا 0. فوالا، فقط كتجي كتعوض هنايا والحساب شويه د الحساب. لو بلوز امبورطون هو انك تحدد هاد لا فونكسيون دو ترانسفير، ما تبقي كيبقى غير الحساب. لا فاز كيساوي لارغيمون ديال 1 موان لارغيمون ديال 1 بلس جي اوميغا على اوميغا 0. فوالا، لا فاز ايتيغال موان، قلنا لارغيمون ديال 1 هو 0، دونك يعني غادي يبقى لينا موان لارغيمون ديال 1 بلس جي اوميغا على اوميغا 0. فوالا، قلنا لا فاز ايتيغال لارغيمون دونك يعني هو مونارك طونجون، دونك يعني لا بارتي ايماجينير على لا بارتي ريال، دونك يعني اوميغا على اوميغا 0 ديفيزي بار 1. فوالا، ايتيغال دونك مونارك طونجون اوميغا على اوميغا 0. فوالا، دونك لا فاز هي موان لارك طونجون اوميغا على اوميغا 0، بحيث ان هاد اوميغا 0 هي 1 على ار سي و اوميغا هي 2 بي اف. فوالا، دونك هادي هي لا ميثود ديال لا فاز. فوالا، باش نجاوبو على لا كيستيون 5 و 6 اللي هو تراساج ديال دياغرام دو بود او بيان دياغرام دو فاز، ضروري خصنا ندوزو من هاد المراحل. تمام، دونك هاد المراحل راه مهمه. كندرسو ثلاثه ديال لي كا، ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى ملي كنقول اوميغا ايتيغال اوميغا 0. تمام، اوميغا ايتيغال اوميغا 0 ايكيفالون اوميغا على اوميغا 0 ايتيغال 1. فوالا، كنحدد لو غان ديسيبل الى فاز، دائما كنحدد لو غان ديسيبل الى فاز. قلنا بلي بلاتي قلنا فوالا، دونك قلنا اوميغا على اوميغا 0 ايتيغال 1. تمام، دونك كنجي كنعوضها هنايا اوميغا على اوميغا 0، اوميغا على اوميغا 0 هي 1 او كاري هي 1، دونك 1 بلس 1 هي 2. فوالا، دونك اللوغ ديال لا غاسين 2. دونك كنشد كالكولاتريس كندير موان 20 اللوغ ديال لا غاسين 2. فوالا، وكنحدد لو غان ديسيبل اللي هي موان 3 ديسيبل. تمام، موان 3 ديسيبل. دابا غنحدد لا فاز بنفس لا ميثود. عندي اوميغا على اوميغا 0 كتساوي 1. فوالا، دونك كنجي كنعوض هنايا، دونك يعني عندي لارك طونجونت
قلنا اوميغا على اوميغا زيرو كتساوي واحد، يعني لارك طونجون ديال واحد، لارك طونجون ديال واحد اللي هو بي على كاتر، بي على كاتر مع هاد الموان هو موان بي على كاتر. تمام، هي موان بي على كاتر. فوالا حنا المرحلة الأولى حسبناها. غنمشيو للمرحلة الثانية اللي هي لا باز فريكونس. لا باز فريكونس يعني اوميغا كتمشي للزيرو. تمام، دائما لا باز فريكونس اوميغا كتمشي للزيرو. كنحدد كذلك لا باز عفوا لوغان ديسيبل و لا فاز. فوالا دونك كنمشيو لوغان، دائما كنمشيو ديك لا فونكسيون ديال لوغان ديسيبل. فوالا قلنا اوميغا، اوميغا كتمشي للزيرو، دونك يعني اوميغا كتمشي للزيرو، يعني دونك غادي يبقى لينا واحد زائد زيرو اللي هي دونك يعني لا غاسين ديال ان هي ان، لوغ ديال واحد هو زيرو. فوالا هي لوغان ديسيبل زيرو. غنحدد دابا لا فاز. لا فاز قلنا اوميغا كتمشي للزيرو، لارك طونجون ديال الزيرو هو زيرو. فوالا هادشي اللي درت انا، هي منين جات زيرو. المرحلة ثلاثة لا هوت فريكونس. لا هوت فريكونس يعني اوميغا كتمشي لانفيني. تمام، غادي نحدد لوغان ديسيبل ولا فاز بنفس لا ميثود. دونك هادشي فيه شويه د الحساب، فقط خصكم تدربوا عليه. قلنا بلي اوميغا كتمشي لانفيني. تمام، بويسكو دونك يعني اوميغا تمشي لانفيني، دونك عندي اللوغ ديال لانفيني هو لانفيني مع هاد الموا هو موان لانفيني. فوالا هي موان لانفيني. هادو كيتسموا لي زيسامبتوب يعني المقاربات. تمام، لي زيسامبتوب هما المقاربات. فوالا باش نحسب لا فاز في لا هوت فريكونس قلنا اوميغا كتمشي لانفيني. تمام، لارك طونجون ديال لانفيني هو بي سور دو مع هاد الموان هو موان بي على دو. ها هي موان بي على دو. فوالا باش نطراسيو الدياغرام دو فاز او بيان الدياغرام دو بوت ضروري كنحددو لا بونت. فوالا لا ديفينيسيون ديال لا بونت اللي هي لوغان ديسيبل اوميغا 2 موان لوغان ديسيبل اوميغا 1، بحيث اوميغا 2 كتساوي 10 اوميغا 1. فوالا دونك لا بونت ايتيغالا موان فال لوغ اوميغا 2 على اوميغا 1. دونك كيفاش حصلت على هاد موان فال لوغ اوميغا 2 على اوميغا 0؟ فوالا دائما ملي كنبغي نحدد لا بونت كندرس في لاهوت فريكونس. فوالا عقلونا مزيان، دائما ملي كنبغي نحدد لا بونت في الفلتر باس با، في الفلتر باس با كنمشي لاهوت فريكونس. فوالا قلنا لاهوت فريكونس شنو هي؟ هي اوميغا طونفيغ لانفيني. تمام، دونك اوميغا شنو كنعني باوميغا طونفيغ لانفيني؟ يعني اوميغا كبر بكثير من اوميغا زيرو. تمام، اوميغا على اوميغا زيرو كبر بكثير من واحد. فوالا و دونك لوغان ديسيبل ديجا حددناه هي موان فال لوغ اوميغا على اوميغا زيرو. تمام، دونك كيفاش حصلت انا على هادي؟ فوالا دونك قلنا بلي لوغان ديسيبل، لوغان ديسيبل قلنا هي دونك قلنا لوغان ديسيبل هي موان فال لوغ لا غاسين دو 1 بلس اوميغا على اوميغا زيرو اتو او كاري. تمام، دونك عندي اوميغا على اوميغا زيرو كبر بكثير من واحد. دونك اشنو كيعني هاد لو تيرم؟ الا كان عندي اوميغا على اوميغا زيرو كبر بكثير من واحد، يعني واحد مهمله امام اوميغا على اوميغا زيرو. تمام، اتيغالا لا غاسين دو اوميغا على اوميغا زيرو اتو او كاري. هاد او كاري كيمشي مع لا غاسين اتيغالا اوميغا على اوميغا زيرو. فوالا دونك انا حددت لوغان ديسيبل اتيغالا موان فال لوغ اوميغا على اوميغا زيرو. فوالا دونك هادي هي اللي غادي نخدم عليها باش نحدد لا بونت. دونك فوالا راه هي هادي. دونك قلنا هي موان فال لوغ اوميغا على اوميغا زيرو. فوالا دونك بلاصه اوميغا كنعوض اوميغا جوج. تمام، دونك هاد اوميغا كنعوض اوميغا جوج. دونك عندي هنايا موان مع هاد الموان هي بلس فان لوغ اوميغا 1 على اوميغا زيرو. تمام، دونك منين جات كنعوض اوميغا باوميغا 1. تمام، هاد الموا مع الموا هي عطاني بلس. فوالا الرابيل دونك رابيل لوغ ديال ا على بي. شنو هي اللوغ ديال ا على بي؟ هي اللوغ دو ا موان اللوغ دو بي. تمام، فوالا داكشي اللي غادي هاد الرابيل غادي نعملو هنايا. دونك هاد القاعده دونك لا بونت ايتيغالا 20 لوغ اوميغا 1 على اوميغا 0 ديفيزي بار اوميغا 2 على اوميغا 0. تمام، دونك لا بونت ايتيغالا 20 لوغ
دونك قلنا اوميغا 1 على اوميغا 0 ديفيزي، دونك هنايا غادي نقلب، هي اوميغا 0 على اوميغا 2. فوالا، وكنختزل باوميغا 0 انا فقط عمليه ديال الحساب، اتيغال 20 لوغ اوميغا 1 على اوميغا 2. فوالا، دونك ما ننساش بلي عندي هنايا اوميغا 2 اتيغال 10 اوميغا 1. فوالا، دونك غادي نحاول نقلب هاد لو تيرم باش نحصل على اوميغا 2 على اوميغا 1 اتيغال 10. داكشي اللي درت هنا. دونك لا بونت اتيغال موان، دونك قلبت هادي، دونك هي موان 20، هي موان 20 لوغ، هي موان 20 لوغ اوميغا 2 على اوميغا 1. تمام، قلنا اوميغا 2 اتيغال 10 اوميغا 1، دونك اوميغا 2 على اوميغا 1 اتيغال 10. فوالا، دونك هنايا غادي نعوضها ب 10. لا بونت اتيغال موان 20 لوغ 10 اللي هي موان 20 ديسيبل سور ديكادي. ها هي منين جات موان 20، موان 20 ديسيبل سور ديكادي. فوالا، دونك هادي هي لا ميثود باش كنحددو لا بونت في الفلتر باس، في الفلتر بروميير اوردر باس با. دروكا يلا غادي نجاوبو على لا كيسيون 5 ولا كيسيون 6. تمام، يلا غادي نطراسيو الدياغرام دو فاز والدياغرام دو بود. دونك دائما باش نطراسيو الدياغرام دو فاز دائما كنديرو هاد المعلم. فوالا، دونك كندير هنايا لا فاز اون فونكسيون اوميغا. تمام، وهنا كتكون عندي اوميغا 0. كاين اللي كيكتبها على هاد الشكل، المعلم كيدير هنايا لوغ اوميغا، راه سي لا ميم شوز، كيدير هنا لوغ اوميغا وهنايا لوغ اوميغا 0، راه نفس الشيء. تمام، كذلك هنايا كيكون عندي هنايا هاد المرحله، دونك يعني هاد الانترفال، عفوا هاد الانترفال كيكون عندي الفلتر باس با، وهاد الانترفال كيكون عندي فلتر باس هو. تمام، هنايا فلتر باس با وهنايا فلتر باس هو. فوالا، دونك عندي هنايا دونك عندي هنايا لا فاز. تمام، دونك غادي نمشيو لا فاز. قلنا في هذا في لا باس فريكونس، لا باس فريكونس عندي لا فاز اتيغالا 0، عندي لا فاز اتيغالا 0. فوالا، دونك قلنا هادي هي لانترفال ديال لا باز فريكونس. دونك كنطراسيها بحال هاد الشكل. فوالا، دونك غادي نمشيو لا بارتي ديال لا هوت فريكونس. لا هوت فريكونس قلنا لا فاز اتيغالا موان بي سور 2. تمام، دونك لا هوت فريكونس على هاد الجهه، دونك غادي نجي نطراسيها. دونك فوالا، موان بي ديفيزي بار 2. فوالا، في ليكزامان راه كيعطيكم واحد الورقه فين طراسيو، واش فهمتيني، داكشي تيكون بيان اورغانيز، يعني كيكون داكشي منظم، واش فهمتيني. انا كنحاول نقرب لكم الصوره وصافي كيفاش طراسيو. فوالا، دونك ملي كتكون عندي اوميغا كتساوي اوميغا 0، لا فاز اتيغالا موان بي سور 4. فوالا، دونك عندي هنا موان بي سور 2، دونك موان بي سور 4 هي هادي، ها هي موان بي سور 4. فوالا، دونك على هاد الشكل، دونك موان بي سور 4. دونك فوالا، دروكا غادي نطراسي دياغرام دو فاز. فوالا، دونك تيكون على هاد الشكل. فوالا، دونك هادي هي لا ميثود باش نطراسيو الدياغرام دو فاز بالنسبه للفلتر بروميير اوردر باس با. دروكا غادي نطراسيو الدياغرام دو بود ديال لا فونكسيون دو ترانسفير. تمام، دونك كيكون عندي هنايا لوغان اون ديسيبل. تمام، دونك كتكون عندي هنايا اوميغا، هنايا اوميغا 0. كاين اللي كيدير هنايا لوغ اوميغا وهنايا لوغ اوميغا 0، راه نفس الشيء. تمام، قلنا كيكون عندي هنايا لانترفال باس با وهنايا لانترفال باس هو. دونك في لوغان ديسيبل اتيغالا 0. فوالا، دونك على هاد الشكل. فوالا، دونك في لاهوت قلنا في لاهوت فريكونس عندي هنايا موا لانفيني. دونك موا لانفيني، موا لانفيني غادي يكون على هاد الشكل.
وعندي لا بونت هي دونك عندي لا بونت دونك لا بونت هي موان 20 ديسيبل sur DKD. فوالا دونك ملي كتكون عندي اوميغا اتيكال اوميغا زيرو لو كان ديسيبل هي موان 3 ديسيبل. تمام. فوالا موان 3 ديسيبل. فوالا فوالا وهكذا كنكونو انتهينا من التراساج ديال الدياغرام دو فاز والدياغرام ديال الدياغرام دو بوت دو لا فونكسيون دو ترانسفير. فوالا